السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. حياكم الله جميعا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة. قام صابر مشهور بعمل حلقة يرد فيها على الشيخ أبو عمر الباحث وعلى الشيخ حسن الحسيني، وكما هي العادة لا يأتي لا بفيديوهات ولا أي شيء، فقط يضع صورتهم على الغلاف ويقوم بصنع رجال القش والرد عليها. فصابر مشهور هذه المرة تكلم عن الحاكم وكرر نفس الكلام الذي رددت عليه في حلقة سابقة والتي تشاهدونها على الشاشة. رددت على كل هذا الكلام الذي قاله تقريبا في تلك الحلقة، وما زال يكرر نفس الكلام بدون أن يعلق على الردود التي جاءته في تلك المسألة. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، خلال هذه الحلقة ذكر شيء جديد أنا لم أعلق عليه سابقا. صابر مشهور كما هو معلوم عنده مشكلة مع الاغتصاب، بصراحة يجب أن يراجع دكتور نفسي. مرة قال أنه إذا سقطت الليرة التركية سيتم اغتصاب أمك وأختك أمام عينيك. خلونا نشوف. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان ماذا يجب أن يفعل المسلمون لدعم تركيا أو لدعم الليرة التركية، ولماذا يجب عليهم ذلك؟ لأنه دعم الليرة التركية واجب علينا كمسلمين، واجب إسلامي وربنا يحاسبنا عليه، ولكن في نفس الوقت واجب وجودي. يعني إذا نجحت تركيا هنعيش كمسلمين في أمان. إذا سقطت تركيا لا قدر الله أو سقطت الليرة التركية فاعلم أن زوجتك سوف تغتصب أمامك وإن كنت عايش في أي بلد بعيد عن تركيا. هذه المرة قال أنه إذا شتمت يزيد سيتم اغتصاب أمك وأختك أمام عينيك. كيف على عرضه يدافع عن يزيد؟ من أراد أن تغتصب زوجته ولا أمه ولا بنته فيشتم يزيد، وبعد كده لما تلاقي مراتك اغتصبت ولا بنتك ولا حفيدتك لا تلومن إلا نفسك. وسوريا ضاعت بهذا المنظر بالتطاول على يزيد. طيب ماذا فعل البخاري؟ هل نصر رئيس الروسي بوتين؟ معلش اتكلم على نفسك. أنا وكل مسلم شريف وكل مسلم أو كل إنسان له ذرة شرف سيتم تقطيع يديه ورجليه وكل جزء في جسده، ولن يبقى منه إلا عرق واحد ينبض، ولن يسمح بهذا الأمر. فتكلم عن نفسك. نحن لسنا عديمي شرف حتى نسمح باغتصاب نسائنا أو أمهاتنا أو أخواتنا. تكلم عن نفسك. لك بابا، الإسلام يسب، الله عز وجل يسب، النبي عليه الصلاة والسلام يسب. هل تم اغتصاب أمك أو أختك أو زوجتك؟ إذا كان أساسا الصحابة أفضل من يزيد، أزواج النبي أفضل من يزيد، لماذا أساسا لم تذكرهم؟ لماذا لم تقل إذا شتم النبي عليه الصلاة والسلام سيتم اغتصاب أمك وأختك أمام عينيك؟ حتى لو قلت هذا الكلام أيضا سيكون كلام سخيف، لكن على الأقل من الممكن أن تتفهم بعض الشيء. إنسان عنده غيرة، إنسان يريد أن يقول للناس انتصروا للنبي عليه الصلاة والسلام، لكن يزيد يا رجل. الصحابة يسبون يعني في العراق من طرف كثير من الشيعة، منهم علي شاكر، منهم أحمد القمامي وغيرهم. هل تم اغتصاب السنة في العراق بسبب هذا؟ لك بابا شبيك؟ لك روح عالج نفسك. مو كل مسألة تذكرها لازم تذكر الاغتصاب في النص. وتكلم عن نفسك. ليش تتكلم علينا يتم اغتصاب أمك وأختك؟ لا، اتكلم على نفسك، ما تتكلمش علينا بقى. أنا ما تدخلنيش في كلامك. أنت بتتكلم كده بالعموم، اللي بيسمع بتقوله أمك وأختك، وتقول إنه السلفيين لازم يتوبوا. لك بابا روح عالج نفسك. ما راح أقول لك توب، ما راح أقول لك اتكل على الله واشتغل رقاصة يلا. لا، أنا هقول لك ما تبقاش رقاصة. فعلا ما تبقاش رقاصة. اللي بتعمله ده هو الرقص. هيجي حدا يقول لك كيف تقول عنه رقاصة؟ كيف تقول له ما تبقاش رقاصة؟ هل الإسلام علمنا هذه الأخلاق؟ أنت كيف تتكلم بهذه الطريقة؟ أنت حتى الملاحدة لا تتكلم معهم بهذه الطريقة. هو يتكلم بهذه الطريقة. شوف. وأنا صفحته على الفيسبوك أيضا في شرفية الصفحة. هو الصفحة بيدها 2 موجودين في لبنان، وهم طبعا بيكتبوا له. وطبعا الولد اصلا ليس له علاقه بالسياسه ولا اي حاجه خالص، صاحب قضيه ولا صاحب بطيخ يعني. الولد زي ما شايفين كده كان عامل نفسه رقاصه، كل شويه جايب شعر واحده وقاعد يرقص ويتميص، ويعني عيب يعني، ده انت راجل يعني، المفروض انك راجل يعني. انما ميص اهو يعني، تشوفوا الفيديوهات الاولى بتاعته كلها ميصه ولا مؤاخذه يعني، اقول ايه، عيل شمال يعني، ولا اسف يعني. المهم ادي منظر واحد راجل يعني. ده منظر راجل ده بيتكلم عن المقاومه مقاومه فلسطينيه وبتاع. يا ابني بص، كل فيديوهاته بهذا المنظر، فجاه قلب واصبح المناضل لما رد على واحد اسمه مهيب قال له ما تبقاش رقاصة، وقعد يتريق عليه. أنا لا يهمني لا صابر ولا مهيب ولا غيرهم.
لكن أنا ألزم بأسلوبه. طالما أنه يقبل أن يسب الناس بهذه الطريقة، فأنا عن نفسي سأسبه بنفس الطريقة التي يسب بها الآخرين. هذا هو الموضوع ببساطة شديدة. الناس اللي بتقول إحنا بنتابع صابر مشهور عشان هو بيتكلم في السياسة، لا سياسة ولا بطيخ. إذا كان هذا الإنسان الجاهل لا يتكلم في الدين بشكل صحيح وهو أهم شيء عند الإنسان، فما بالك بالأمور الأخرى؟ ما بالك أنه لن يهبط في الأمور الأخرى، منها الأمر الذي ذكرناه اليوم وهو سقوط الليرة التركية. هذا شبيه. هذا كان كل شيء في هذه الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.